اليوم احبابي غادي نشارك معكم ليكيش بالكفتة والجبن، وصفة سهلة وانيقة وكتناسب اي وقت. خليكم معايا وما تنساوش واحد كومنتير ولايك وسبسكرايب على القناة باش يوصلكم اي جديد ديالي في كل حاجة بطبيعة الحال. ودعيوة الخير ما تنساوهاليش، ونتمنى يعجبكم لا فيديو من الاول حتى الاخير وتكون خفيفه ظريفه على القلوب ديالكم. وما تنساوش انكم تخليو لي كومنتير. خليكم مع لا فيديو من الاول حتى الاخير.